يا رب اكرمنا وسع علينا كلنا، وسع علينا واشرح صدورنا، واجعلنا يا ربنا مطمئنين، واجعلنا من أهل الثبات ومن أهل الثقة في مددك وبكرمك وبلطفك. خلينا مغموسين في جمال الله لطيف بعباده، خلينا عايشين في أنوار أليس الله بكاف عبده. مددك يا رب، خلينا نشوف حلاوة حسن معاملتك لينا، ونشعر دائما إن احنا في حماك. يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، اجعلنا دائما نذوق حسن معاملتك لنا في كل وقت وحين، يا رب العالمين.